السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيدة واحوال طيبه، ومرحبا بكم في فيديو جديد. هاد النهار هذا ان شاء الله بغيت نقول لكم مع الفليلسات. هانتوما كيف ما كتشوفوا فليلسات راه بصحة جيدة، يعني تنقول لكم راه كلشي باين قدامكم. وهاد الفليلسات هادو راهم للبيع ان شاء الله، اللي بغاهم مرحبا. كاين 13 الفلوس، كاين جوج فلالس ديال خليط مع الفيومي مع الاندلسي، وكاين فلوس واحد ديال الدندراوي مع ديال الدندراوي مع الفيومي، الدندراوي مع الفيومي الفضي، والتباقي كلشي فيومي. وهنايا هانتوما كيف ما كتشوفوا تبارك الله، راه كاين اللي عندهم 7 ايام، كاين اللي عندهم 11 يوم، يعني ال décalage ديال 4 ايام بيناتهم، ولكن تقريبا راه تقادا وحده، اللهم بارك. راهم المهم راهم باينين وتبارك الله. نوريكم واحد الفليس ديال الفيومي الدندراوي مع الفيومي الفيومي الدندراوي مع الفيومي الذهبي. هانتوما تبارك الله على مواصفات العوينه، راه كحلة، الرجيلات تا هما كحل، يعني تبارك الله اللهم بارك. يعني فلوس غيطلع في المستوى تقريبا. راه العوينات كحل، الرجيلات كحل تيميلوا للزروقيه، يعني هادشي باش معروف الفيومي. وكاين هاد الجويج هادو ديال الخليط ديال الاندلسي مع الفيومي، تبارك الله راجعوا هما بصحة جيده. المهم اللي بغى شي حاجة مرحبا، على الراس والعين. واللي تشاف هذا الفيديو هذا يخليه commentaire ويخلي like و partager باش يوصل الفيديو لكلشي، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو وفرجه ممتعه. شتو لاحظتوا تبارك الله راه بداو كيبانو تقريبا، راه كاين من بدا، المهم راه يبداو يفرزوا من ذكر من نتوى. المهم اللي بغى شي حاجة مرحبا، على الراس والعين، وشكرا لكم بزاف وتهلاو في راسكم وفرجه ممتعه.